عاد كنا نعلي الو. مين هالصوت؟ الو. والله بقى الو. اهلين، شلونك؟ اهلين وسهلين، ليش كانه وليك تعي شوفي لها التليفون. الو. اهلين اهلين وسهلين، شلونك؟ يا مين؟ اهلا وسهلا، شو اخبارك؟ والله اشتقنا. وينك من زمان؟ ما حدا عم يطلع هلا، ما شايفي هلا الضرب والطيش. كلياتنا بالوعر، مانك بالوعر انت؟ والله انا لا، طلعت انا شفتي كنت عند بنتي بالخالدية. يا ريتا شو اخذك على الخالدية؟ إيه ما عندنا خبر نحبس الحبس، الله لا يوفقه. وين الله ينتقم منهم. وين ايمت صار لك طالعة؟ ضجي كل ضج كل ضجي. والله كله ليش عم ننام نطاخ وطيخ الطاخ وتقولي تعودنا والله صدق. والله ما بعرف، ما بعرف ايمت منين اجتنا هالشغلة. الحمد لله الحمد لله، شو اخبارك؟ والله ماشي الحال. شلون اولادك؟ شلون اخبارك؟ الحمد لله. حد يطمنن هون؟ ما حد يبعث لك زيارة؟ ما والله عاد ابني هذا طايش طيش راح عند هدوليكي. مين؟ ايه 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 فهمت عليك. هدول ايه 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 الهاي. ايه فهمت عليك. ايه والله العظيم عليك يا خيتو يا خيتو. الله بنت شباب. والله ما عليك يا بنت جارتنا امبارح طي صبية عمرها 15 سنة. يا قلبي. راح اخوها وراح بنت ام محمد. يا قلبي. ايه اختي ما صار لها 3 شهور. يا قلبي. ايه الحمد لله الحمد لله. شو طبختي اليوم عاد؟ هاي جوزها سواج؟ سوق ايه سوق، بس هلا ما عاد في بالصناعة. وين هلا؟ اختي فتح بسطه هون جنب الاطفائيه. فتح هون بالوعر صدق منيح الحمد لله. الله يرزقهم. إيه شو اخبارك انت؟ شو في ما في؟ شو عم تشوفي على هالتلفزيون؟ والله ما في، هاي عم بتفرج على هدول هاي هذيك القناة. ايه قناة عمتك وصال؟ لا مين؟ هاي هذيك عاد. ايه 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 فيها هذا الشيخ. ايه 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 دخيل عينه دخيل عينه دخيل عينه. ايه والله ايه والله ايه والله، شفته لما كان يطلع ويقول هبوا كبروا. ايه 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 والله ايه ايه كبروا. ايه والله الحمد لله رب العالمين. وين وين هلا وين قلتي لي بعد ما طلعت من الخارجية؟ عاد ما حكيت لك، اجينا عاد. طلعنا انا وبيت سلفي. ايه وبنت وكنت ورحنا عاد على إيه؟ على الغوطة. ايه إيه ما عاد كمان خرج صار لك يا خيتو؟ ايه سلفتك عاد اجت عاد هاي ام تمام، قال في مدرسة هون قريبة. ايه سلفتك ام حيان. شو؟ ام حيان إيه ما دريتي شو صار؟ لا والله. يي الله يعينها. عندها شب كمان رايح. عندها هدول الله لا يوفق العصابات المسلحة. ايه ايه فهمت عليك فهمت عليك. الله يهدهم إيه؟ ينتقم منهم. ايه عم اقول لك ما خلوا شيء، قشوا البيت قش. واخذوا ابنهم بدري كام ساعة، لا عاد مدري شلون هيك زبطوا امرهم. ايه ايه وعاد خطي طلع الصبي. ايه خطي خطي. اما دين رح يجن جنانه. ايه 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 ايه. وانت شو عاد؟ إيه والله عاد انا شفتي كنا بباب الدريب تحت الصيباط. لكن ايه بتذكر عاد غناية صباح فخري تحت الصيباط تجامعنا. ايه هاي ايام دخان ما تجامعنا اجتمعنا. ايه ايه عاد طلعنا سد ايه اجوا الله يجزيهم الخير، ما العصابات هدول المناح. ايه ايه المناح اجوا والله الله والله حمونا. طلعنا هيك من بقى تحت الصيباط تحت المدينتين لبستان الديوان. الله ينصرهم. ايه من قاعة النشي لقاعة النشي. ايه طلعنا كلياتنا هيك وقعدنا. ايه وطالعونا والله من سيارة لسيارة، من بيكب لبيكب. ها ايه شفت ميكب ابو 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 عزام كبير، دفن الرباعي. ايه هذا دفن الموت اخطي طالعنا فيه. ايه حتى بالك ان شاء الله. ايه لحتى الله يسلمك ويسلمك لك اصفيك. ايه حتى طالعونا هيك على الوعر. ايه ايه عاد وقعدت هلا قعدنا بالمدرسة. ايه شلون عم تاكلوا؟ قعدنا بالمدرسة. انت كنت قعدت بمدرسة شيء؟ منين لكن هلا عم تحكي انت من سوريا يعني؟ ايه بعت لي والله ابني خط سوريا. الله حن علي. ايه هذا ما مراقب صدق. إيه حكي انت اول ما بدك تحكي على الجيش الحر. هذا إيه تنسيقية يعني هذا ابني. ايه مستلم تنسيقية. الله ينصره، الله يهدك يا بشار. ايه سبينا عليه ابو عرس. يعني روح اللي خلفه. ايه ايه عاد عاد ايه عاد شو اسمه بعت لي خطين سوريا صدق. إيه واحد مخبيته. ايه ايه واحد بيشحن لي اياه كل فترة وفترة. ايه الله يحن علي. ايه قعدنا. انت قعدت بالمدرسة؟ لكن قعدت بأين شعبة؟ هاي بالشعبة الأولى. إيه لا نحن قعدنا بالشعبة الرابعة. شفتي آخر شيء. ايه أحسن هاي. ايه, ايه شفتي عاد قبلية شرقية هاي. بس عاد هذا الآن جنبكم أنتم علوي. القازة ايه عاد قريضة تقرضه هذيك المرة، عاد نحن هوايش كنا عم نعطيه اكل. ليه؟ ايه والله كل ما اطبخ ابعث له ابعث له ان شاء الله. طلع الابن الحرام عم يبلغ علينا ويقول لهم لكل شيء للجيش لكتايب الاسد هذا، الله لا يوفقه، الله يغضب عليه. ايه والله والله مسكوه الجيش الحر، مسكوه كتيبة قولي قولي معي، كتيبة مين؟ كتيبة خالد بن وليد. ايه الله يذكره إيه بالخير، الله يرحمه. إيه مسكوه والله، شو قتلوه قتلة صدق. ولك شفتي هلا ابو وائل؟ مين ابو وائل؟ ابو وائل دخيل عينه، دخيل عينه على هالكتاف. مين ايه مين ابو وائل؟ ابو وائل هذا تبع ناشدتكم بالله. ايه اللهم صل، الله يقول السعودية. ايه تقولي وجهه عم يوج وج من النور. ايه ايه يا ملك السعودية يا وين عاد لا ملك السعودية ولا ملك القرود السود عم يرد علينا تركيا لربك. لسه اجتماعات شفتي هذا بحلف، حلف حلف شو؟ ما بعرف ايه هدول بيطلعوا بالاجتماعات والله ما مجلس الامن، مجلس الامن. ايه ايه والصين الله يقرف عمره هذا لافروف، الله يقرف عمره. الصين ما؟ ايه وإيش ايران وهدول قسما بالله من شو بدي احكي الواحد قسما بالله. شفتي عاد والله الله يجزيه الخير. عم تشرب ايه سبقتيني هلا والله سبقتيني. ايه تقولي ايه الله يجزيه. شفت الشيخ هذا الشيخ سهيل والشيخ انس والشيخ ايه ايه الله صفوان لك. ايه هدول كلهم عم يجيبوا لنا اكل مساعدات. اسكتي سلفتي ولدت قيصرية حساب الثورة. ايه مبروك، شو سميتوه؟ مين؟ سلفتي جابت بنت خطي السادسة. ايه يلا ان شاء الله. ايه ايه سميتها حرية. الله يهمت فعلتها. ايه حرية. حرية. ايه عاشت الاسامي. شفت هن بيت النق، حرية النق. ايه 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 الحمد لله. انت شو اخبار بناتك واولادك؟ والله عاد انا بنتي هذيك الكبيرة. ايه هذيك عاد صارت راحت نزحت على الاردن. ايه خطي وين؟ شلون فوتوهم؟ عاد ما بعرف. بمخيم الحر، بمخيم البشابشي؟ ايه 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 وعاد عم بيقولوا لي انه تعي ما إيه حابة. ولك صحيح انت عملتي صفحة على وين الواحد يطلع؟ عملتي صفحة على الفيسبوك ولا لا؟ والله انا عملت صفحة. عملت انا، ما عملت لك انت هاي شو اسمها؟ عجبني؟ عملت لك هاي. ايه انا عملت واشتركي بالمغسل، مغسل المشحم. ايه؟ والثورة واعيدوني الى حمص. واهل حمص. والثورة الحمصية وشهداء حمص والثورة الصينية. الله يقرف. ايه والله الله الشباب شفتي والله ما عم يقصروا فيهم، الله لا يوفقهم. ايه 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 والله شفتي ما عم يقصروا، ما عم يقصروا. ما بنبسط غير على يلعن روحك يا حافظ. ايه والله تقولي ماسك المسبحة انا بعد ايه. صلاة الصبح. ايه. شفت بقرا قرآن وبدعي لاولادي. بسبح الواحد. ايه بيلعن ايه روحه كم مرة. ايه بيلعن روحه والله. شفت انا على الباب بالبيت حطينا سبيل، سبيل مي. ايه كتب ابني اشرب ولعن روحه. ايه عاد ربك حل والله ان شاء الله. بس يعني الطايفة تبعه. إيه بس كانه قربت شفت، بس صحيح راحت جورة الشياح. ما عاد في جورة الشياح ولا في جورة. والله صارت ما صارت صارت تلت الشياح، ما جورة الشياح. إيه قلتي. إيه قلتي. بس بتعرفي ايه؟ والله وين منيح. هلا شفت هالبنايات كانت كلها قديمة، هلا بكره بعد ما في كانت باللزق بعضها كلها، ما في لا وجيبه ولا شيء. بعد ما يروح ابن الحرام شو تقولي بركي بيردوا شو بكام كام تاجر كبار بيمسكوا حارة كاملة. يا خيتي شو بيعمرها ايه؟ والله بدها دول، بدها دول. لا دول ولا بطيخ، باولاد بلدك او لا ببلدهم. راحت علي بكره ما بنجيب ولا شركة اجنبية بكره. ضيعانا والله. بدهم آلي يملكونا حاجة ما عرفنا، عرفنا من 42 سنة. الله لا كان عمري لسه 6 سنين الله لا وقت ما استلم حافظ. اجونا هالكلاب. انا ولدت بعد الحركة التصحيحيه ب3 ايام. كله من هدول الكلاب، هدول هالايرانيه الكلاب. اي الله لك شفت مسكون هدول 48 واحد. ايه قال شو جايين؟ شو؟ جايين يحجوا، جايين يحجوا معهم كل واحد 9 14 ومعه روسية ولاد الكلب جايين يلا يا عبيد الله. ايه عاد وينك؟ قلت له كنت عم اقول له لابني، شفت عاد ابني هالدمات خفاف. إيه سامي الله حوله، هذا بالجيش الحر. ايه لكان إيه. شفت الروسية على طول على جنبه. والله وهالبنات قولي عم يلحقوه مشان يتجوزوا بالجيش الحر. والروسية شو عم يعمل فيها؟ مع روسية من روسيا، مع روسية من روسيا. هاي الكلاشينكوف فكرت روسية انت؟ إيه هاي ما اخته لما تزوف؟ ما يبعد عن ايه ايه هاي اللي اوصف فيها صدق ايه ايه ومخباين 3 عربيجيات فوق على السقيفة. ها؟ ايه المهم يعني موني في عندكم؟ ايه فكنت كان عم يحكي لي سبحان الذي خلقه ما احلى حكاته. ايه؟ قال لي هدول بيعملوا حج بيروحوا بيرجموا ابليس بالقصر الجمهوري. قريشته. ايه انت شو ما شو اسمه؟ اي والله عاد. انت يعني هلا مستقرة امورك؟ والله ما يعني كله هون ما في شيء عاد، يا ماشي الحال. بالبعض تقول صدق والله يعني هالخبيط من بعيد. ايه شفت بالغابة، بس شفت في كام ولد ازعر صدق. ايه والله عم ينزعوا سمعة الجيش الحر هدول. إيه. خيتو ما اجاك يعني ولد عمره 16 17 سنة، 16 17 سنة. ايه. اجا معه فرد بنص الوعر وصار يقوس، لك ايه عم تقوس؟ الله يهمك. مسكوه رجال الحارة. ايه. شو قالوا له؟ ها. لحظة قلد لك هذا. ايه. ابو اسماعيل. ايه ايه ايه. عمي لكن شو عم تساوي هون بهالفرد؟ ايوه. شو عم تساوي هون؟ روح بدك تقوي عم روح التعب الجيش الحر، روح خليك معه مع هالرجال، هون كلهم مدنيين. قعدوا وخلاه فوق. ايه والله وخلاه هيك عاد. والله حلو حي. ايه. بطن الحملو. مشوهم. ايه تقولي صوتك طالع رجالي. ايه عم قلدك. ايه عاد ايه عاد. شوف شو ناوي تطبخ اليوم؟ والله هذا برغل احمر، ما في عندنا طبخ، ما في يا خيتو. والله اسكتي، ما هلا صرنا عم يبعثوا على الفرن الآلي. ايه. ايه ما عم يجيب ربطة الخبز الا وينك. ما في، ما في. بحب الخبز انا مع الحرة اصبع وباكله بالخبز. ربط الخبز ب 100 ورقة. ايه قنية الغاز شو؟ ب 2200 ونص ما عم تتم اسبوع، الله لا يوفقهم. الله لا يوفقهم. على ما تكون موجودة هانت كمان. هانت ان شاء الله، هانت ان شاء الله، ان شاء الله، الله ان شاء الله ما بنعيد الا ويكون ويني. ان شاء الله الله يسمع من تمي. امين، الا ويكون باذن الله كل هاللم اشتمل. امين. وكل هالشمل. امين يا رب. امين. الله يوفقك. امين. يلا عاد انا ما عاد معي شحن بالسوريات. ايه عاد ايه ماشي، علمي لي ايه انت. بابا بعلم لك من السورية تبعي. ايه ايه. يلا بدك شيء؟ يلعن روحك يا حافظ. امين امين. يلعنوا يلعنوا يلعنوا، توقف لا تنباع ولا تنشرى. امين امين. يلا بدك شيء؟ مع السلامة. يلا الله معك، بامان الله. الله بالسلامة.